مرحبا، معكم قناة جي تي هيد. اليوم بدي أفرجيكم كيف تصلحوا هذا الصوت. هذا الصوت هو بسبب انه في اوراق او اوساخ بتكون داخلة على مروحة التكييف، او بتكون مروحة التكييف خربانة وبدها تغيير. وفي الحالتين هذا الفيديو راح يغطي طريقة فك المروحة، وهي طريقة سهلة جدا ممكن تعملها في البيت بأدوات بسيطة موجودة عندك في البيت. فهذا الفيديو راح يكون فك المروحة عن سيارة اودي A6 موديل 2010، ولكن نفس الطريقة راح تستخدم لمعظم السيارات. المروحة موجودة في معظم السيارات في مكانين، إما خلف الشنطة الأمامية ولازم تفك الشنطة عشان تقدر توصل المروحة، أو ممكن تكون هنا في المنطقة السفلية خلف قطعة بلاستيك بتكون مثبتة في مجموعة من البراغي، بتفك البراغي وخلف هاي القطعة البلاستيكية بتوصل مروحة التبريد. والمكان الثاني اللي ممكن نلاقي فيه مروحة التكييف اللي هي في صدر المحرك، في المنطقة الخلفية من المحرك. أنا عندي بهاي السيارة موجود خلف هاي القطعة البلاستيكية. لو شلنا هاي القطعة البلاستيكية راح نلاقي مروحة التبريد موجودة هون تحت الغطاء البلاستيكي هذا. وعشان نقوم بهاي العملية لازم نفك البراغي الموجودة عندنا هون، وعشان نقدر نوصل بطريقة أسهل للمروحة ونقدر نشتغل عليها ونفكها، لازم نفك هاي القطعة البلاستيكية اللي بتتضمن فك مساحات السيارة. وهلا بالفيديو رح نيجي للطريقة عشان نفك هاي القطعة البلاستيكية مع المساحات ونوصل لمروحة التكييف. هاي العدة اللي راح نستخدمها اليوم في الشغل تبعنا، وهي عدة بسيطة ممكن تكون موجودة عندك في البيت، أو إذا مش موجودة ممكن تشتريها من الأماكن اللي بتبيع العداد بأسعار بسيطة. بدنا نبدأ الشغل تبعنا بإزالة البرغيين الموجودين هون عنا، هم من النوع المشرنف أو من النوع المفك السداسي. واحد، وهذا الثاني. هلا بدنا نفك هاي القطعة البلاستيكية، لكن هاي القطعة البلاستيكية زي ما انتم شايفين هنا حاكميتها أذرع مساحات السيارة، فلازم نفك مساحات السيارة عشان نقدر نفك القطعة البلاستيكية ونقدر نشتغل بطريقة أسهل على مروحة التكييف تبعتنا الموجودة هون. نبدأ عملنا بفك أول مساحة، وعشان نفكها بنحتاج إلى بوكس مقاس 13 ملم. وهلأ بنقدر نفكها بإيدنا. وهلأ بدنا نفك المساحة الثانية، بنستخدم مفك عادي عشان نشيل البلاستيك الموجودة على المساحة، وبنفس البوكس والآن بدنا نفك المساحات. بعد ما فكينا البراغي تبعتهم نمسكها من هون ونرفعها بحركة خفيفة. نفك أول مساحة، المساحة الثانية، وهلا بدنا نشيل الكفر البلاستيكي الموجود عندنا هون. وهيك صار عندنا مجال أحسن عشان نقدر نشتغل في مروحة التبريد بتاعتنا الموجودة عندنا هون. عشان نوصل للمروحة لازم نفك الكفر البلاستيكي الموجود عندنا هون. عشان نفكه في عندنا 6 براغي موجودين عندنا على أطراف الكفر البلاستيكي، لازم نفكهم ونفك الكفر البلاستيك عشان نقدر نوصل للمروحة تبعتنا. البراغي الموجودة عندنا هون هي براغي سداسية مشرنفة، نستخدم لها المفك هذا. بنبلش في المنطقة الخلفية،
عندنا اول برغي، فك ثاني برغي موجود عندنا هون. طبعا ممكن تكون في عندنا براغي موجودة في اماكن صعبة شوي، فبدنا ناخذ وقتنا واحنا نعمل بهاي العملية. في عندي هون برغي في منطقة صعبة، فاضطريت اغير المفك عشان اقدر اوصل له. هذا هو البرغي، وهلا بنقدر نفك كفر البلاستيك اللي مغطي على المروحة. في عندنا هون وحدة التحكم اللي لازم نفكها عشان نقدر نفك وصلات الكهرباء الموجودة هون، عشان نقدر نشتغل براحتنا على مروحة التكييف. وبعدين في عندنا براغي موجودة برضه على مروحة التكييف من هون، من ورا ومن قدام، لازم نفكهم عشان نقدر نطلع المروحة. في عندنا هون برغيين ماسكين وحدة التحكم، بدنا نفكهم. وهلا نقدر نشيل وحدة التحكم، نفك الأسلاك الموجودة عليها. أول سلك وهذا الثاني، نكبس على الطرفين تاعون السلك ونسحبه لبرا. وهلا بدنا نفك وصلات الكهرباء المتبقية الموجودة عندنا. في عندنا واحدة هون، ثانية والثالثة. بس مجرد انه نكبس على القطعة البلاستيكية الموجودة عندنا هون ونسحب لبرا. هاي الأولى. ثاني في عندنا قطعة من تحت البلاستيكية، برضو بنسحب، نكبسها، نسحب لبرا. في عندنا الثالثة نفس الشي. إذا ما قدرنا نوصل للقطعة البلاستيكية عشان نكبسها، بنكبسها بمفك وبنسحب الوصلة. كل الوصلات متجمعين عندنا هون في قطعة بلاستيكية، بدنا بس نرفعها للأعلى عشان نقدر ناخذ مساحة أكبر للشغل عندنا. مروحة التكييف مثبتة بأربع براغي، اثنين من الأمام واثنين من الخلف. في عنا واحد هون والثاني في الجهة هون، وفي عنا اثنين في الأمام. طبعا احنا بنشتغل في منطقة ضيقة، فبدنا نتأكد انه نحافظ على البراغي وما توقع منا اثناء العمل، لانه راح يكون شوي صعب علينا نجيب براغي زيها. البرغي الثاني، في عندي كمان برغي رابع في الاسفل. عشان نقدر نوصل بدنا نفك هاي القطعة البيضاء، بس ننتبه انه ما نكسرها ونرجعها لورا. يكون عندي البرغي في الاسفل هون. وهيك بعد ما شلنا اخر برغي بنقدر هلا نطلع مروحة التكييف تبعتنا. بس تأكد انه هاي القطعة البيضاء ما تكون في طريقنا. وهيك بنكون فكينا المروحة تبعتنا. بعد ما شلنا مروحة التكييف، طبعا قمنا بإيجاد بعض من ورق الشجر داخل على المروحة، وهذا اللي كان عامل الصوت عنا، فلازم نتأكد من تنظيف المكان. نتأكد انه ما في اشي ضل موجود
جوا، نحاول نوصل قدر الإمكان للداخل، نتأكد إنه ما في أوراق أو أوساخ أو أكياس ممكن تكون داخلة جوا نظام التكييف. الموجود عندنا هون اللي هو فلتر الهواء، بنقدر نوصله من عن طريق الكابينة الداخلية للسيارة، ولكن واضح إنه فلتر الهواء موجود عندنا نظيف، وأنا مش من فترة طويلة غيرته. في عندنا هون شوية بقايا كمان أوراق. وإذا كان في عندك المكان الموجود فيه مروحة التكييف فيه أوساخ أكتر من هيك، يفضل استخدام مكنسة الكهرباء عشان تسحب كل الأوساخ ومخلفات أوراق الشجر الموجودة جوا، وعشان تتأكد إنها نطفت 100%. طبعا إحنا هون بعد ما فكينا المروحة بنقدر نتأكد من حركتها، وإحنا هون بنقدر نشوف إنه حركتها سهلة وما فيها حركة للمروحة، فنتأكد إنه هون المروحة أمورها عندنا تمام و100% ما بدها تغيير. ممكن نعمل على تزييت موتور المروحة الموجود عندنا في هاي المنطقة. وهلا أنا بدي أشغل المروحة. رجعت ركبت الكنترول تاع المروحة عليها والأسلاك، بس بدنا نتأكد من عمل المروحة، فبدي أثبتها هون في طريقة عشان نقدر نشوف كيف حركتها. طبعا احنا شفنا كيف حركة المروحة كانت سهلة، ما في اي صوت للبيئة او صوت حركة المروحة لما شغلناها، فهيك بتكون امورها تمام، بس ممكن يكون بحاجة لتزييت زي ما حكينا. الان بدنا نزيتها ونرجع نركب المروحة كمان مرة. طبعا في عندنا هون المكان المخصص لتزييت موتور المروحة، لانه احنا صرنا فاكين المروحة، فما في مشكلة او غلط من انه نزيت موتور المروحة. من هون شايفين في بقايا شحمة موجودة جوا. بنجيب الزيت الخاص لتزييت الماكينات، ونضع شوي من الزيت داخل المكان المخصص للتزييت. كمان ما في مشكلة لو وضعنا زيت على العمود اللي بتتحرك حواليه المروحة. بعد ما خلصنا عملية التزييت، إذا في أي نقاط من الزيت طلعت برا، تأكد إنه مسحناها ونظفناها. ونرجع الغطاء لمكانه المخصص. بعد ما خلصنا عملية التنظيف وتزييت المروحة، بدنا نرجع نركبها بالطريقة العكسية اللي فكينا فيها، يعني الخطوات بالعكس. نضع المروحة مكانها، نرجع البراغي بنفس الطريقة. عندنا أول برغي هون، ثاني برغي موجود عندنا هون ورا، في عندنا برغي هون في الأمام، كمان برغي. في عندنا أول برغي ركبناه هون، في عندنا ثاني برغي، ثالث برغي، وهيك بنكون ركبنا الأربع براغي اللي تثبيت مروحة التكييف مكانها. وهلا بدنا نركب وحدة التحكم مكانها، استخدام البرغيين. البرغي الثاني، الآن جينا الوقت عشان نرجع الوصلات الكهربائية مكانها.
الغسلة بتركب هون، في إلها مكان معين تركب فيه. هذا عندنا في الخلف. عندنا الوصلة هاي، وآخر وصلة. تأكد إنهم محطوطين كويس. وهيك نكون ركبنا الوصلات كاملة ورجعنا المروحة مكانها. ضل في عنا هاي القطعة البيضاء. وهلأ بعد ما خلصنا عملية تركيب المروحة وتركيب الوصلات الكهربائية، بدنا نركب الكفر الخارجي. هاي القطعة هي لتصريف مي الأمطار أو مية المساحات اللي جاية من زجاج السيارة لهون، عشان تنزلها على المجاري الخاصة في تصريف المياه. هلا بنرجع نركبها بس نخلص تثبيت البراغي. تأكد إنه كفر المروحة مركب بطريقة صحيحة ومشدود أموره 100%. نرجع بنركب القطعة هاي. حاليا بدنا نقوم بتركيب القطعة البلاستيكية الموجودة تحت المساحات اللي قمنا بفكها عند بداية الشغل. والآن نقوم بتركيب المساحات. متأكد أنه كل مساحة رجعت في مكانها الصحيح. المساحة اللي على الجهة اليمين بترجع مكانها على الجهة اليمين. والمساحة جهة الشمال بترجع مكانها على جهة الشمال. ومنركب السوامين الخاصة في المساحات. وهيك بنكون رجعنا كل الأجزاء مكانها، وقمنا بعملية إصلاح وتنظيف للمروحة. وظل عندنا آخر قطعة. وهلا عنا لحظة الحقيقة. خلينا نشوف إذا الشغل تبعنا جاب نتيجته وصوت المروحة الطبيعي رجع وزادت كفاءتها ولا لا.
وزي ما انتم سامعين صوت المروحة المزعج راح، وكفاءة المروحة تحسنت بنسبة عالية جدا. وهيك بيكون احنا الهدف من الفيديو تبعنا حققناه، لو قدرنا نعمل صيانة لمروحة السيارة تبعتنا. طبعا ما تنسوا تعملوا لنا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة عشان يوصلكم كل جديد بصيانة السيارة في المنزل.